مع حتى لا مع نضيع الحيط. الوقت سيد تواتي، نعم. شوفي، الا تحبوا انتوما تشوهوا كل الناس على اساس باش تربحوا الجاه نتاع سيادكم، خليهم عندك وريحي tranquille، ريحي معليش، tranquille وقعدي في الاحترام مكانك. أتمنى أن لكن يسود مجرد الاحترام. ترشيح في مكانك. لرئاسيات السيد موسى تواتي، وانا صحفية اطرح السؤال الذي اريد. شنو هذا؟ تفضل رابح، تفضل رابح. جيت تهضري حضره ما عندكش معلومات صحيحه. سيد تواتي عليها. فقط إذا سمحت. تروحي لل معلومات. شكون جرى العملية الجراحيه؟ لا، انا راني مخبي العملية الجراحية تاعي. اذا سمحت سيد سيد موسى تواتي، تواتي، ناخذ سؤال رابح حبيبه من فضلك. سقمي تفضل روحك، رابح. ادبي روحك واحترفي. رابح. احترم روحك سيد موسى تواتي. أتمنى انتقلي للاحترافيه السياسيه، انتقلي للاحترافيه الاعلاميه، خلي الناس يحترموا الاعلام، ما رابح. ديريش الاعلام نتاع تفضل رابح مهزله بسؤالك. نتاع الزنق. كوني محترفه. سيد موسى تواتي، انت الرجاء. هذا هو التعليم اللي علمتك الجامعة.